لا ما تحيديش. Non خويا، انا ما نحيدش. ثاني حاجه، انا ما عندكم ما تصوروا مني، انا جنسية española. انا بغيت غير حقي منك. انا ما قلتش لك عطيني تعويضات فلوس، انا فلوس ما باغاش. دابا اختي ما بقى لك فين تاخذي حقك مادام اللي وصلتي للقضيه. لا خويا، انا ما بغيتش حقي، انا ما بغيتش حقي بوحدي، انا بغيت حقي ياخذوا لي القانون. انا حقي انا شوف، انا ما يشريني حتى واحد، لو كان يعطيوني مال الدنيا والدين ما غيعطيونيش عاود وليدات. انا ثاني حاجه، انايا كنت باغا نعاود الولد حيت عندي البنية الله يرحمها. الله يرحمها. هي وهي عندها عام ونص، ضيعاتني بزاف، ضيعاتني بزاف. ديك السيدة باقا لدابا تتواصل مع ساريكول بانني نحيد شكايات. وواحد الحاجة اخرى نقولها لك خويا فيصل، ديك السيدة راها واخا في تركيا راه عليها بزاف ديال الشكايات، وانا واعوذ بالله من قولة انا، قسما بالله وديني حرام عليا حتى غادي نتواصل مع صحاباتي جوج اللي طاري ليهم نفس المشكل، وحده دارت الصدر والاخرى دارت المؤخرة ديالها، وغادي نعطيهم النمرة ديال نيبالا وغيهضروا معاها وغيصيفطوا لي جميع وكل شيء. داك اختي انت مصوره يدك نهار تهجموا عليك، مصوره يدك الضربة اللي جاتك يدك. عندي اخويا، الا بغيتي نوريها لك. شكون اللي صيفطاتك؟ كرديين اللي ضربوك؟ لا، البانيين. البانيين، اها. البانيين. شي واحد الحاجة ملي كتبغى تصفيك في اخبارك، ملي وصلت تصيفط لك الالباني كتبغى تصفيها. شي واحد الحاجة ما كيلعبوش. شي واحد الحاجة بالنسبة لتركيا اختي، كنتي عندها بزاف ديال الشكايات في تركيا، كي عندهم كيتشراو تمايا، عندك فلوس فهمتيني، ماشي بحال المغرب ولا اوروبا ولا. خويا سهيل، نقول لك واحد الحاجة، انا اللي تصدمت فيه هي الوقيته اللي درت انا شكاية وانا مشيت للشرطة ديال تركيا وبدماياتي وكل شيء. تخيل جابوها وانا باقا جالسة تماكن وخرجت وركبت على طوموبيلتها ومشات. بغيت نعرف شنو هذا الشيء. فلوس فلوس فلوس. بغيت نعرف. عرفتي المخزن ديالهم بحال عملتهم، المخزن ديالهم رخيص بحال العملة ديالهم. الناس اللي كتمشيو لتركيا. اللي باغيين يمشيو، اللي باغيين عاوتاني يمشيو. هذا الشيء راه خطر. السيدة خرجت لي على ما بقاتش تولد مسكينه. هاد السيدة هادي ولات ما واصلانيش غير انا. شوفي ولات واصله لعائلتي. ايوا انت فين كتسكني في المغرب اختي؟ انا رباطيه. وهذا message صوفيا بيني لينا، احنا كاينين هنا بيني لينا وهدينا حنا بغيناك تهدينا حنا. شوف انا خويا، سمعتي هشام؟ انا الدراري سمعوني، انا تنتحداها شي لو كانت تبغي تطلع معاكم قسما بالله والله يتبعني على بنيتي حتى نطلع معاكم بوجه مكشوف. تحدي. عيط نيبالا، نوض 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 بلاتي بلاتي غنبلوكي نيت. نوض نوض هشام، نوض. عيط على انيبالا. فين هو انيبالا؟ نيبالا هو جاي عنده واحد المكالمة. حمزة نوفل عنده غير واحد المكالمة. نيبالا راه هادشي تنسمعو غير في الافلام. ها هو جاي ماشي هادشي يا صاحبي، راه ماشي راه افلام هادشي، راه ماشي راه مولفين نسمعوها في الافلام. هاد طاغي طاغي هاد نوفل طاغي. شوف اختي، واقيلا نوفل، واقيلا نوفل راه بيت عادي وبغا يجيب لي بين يديا. من هاد ال live انا متاكدة ومليون متاكدة، حيت راهم عارفيني دابا بوحدي في الدار، وصاريكول عارفيني بوحدي في الدار. وانا تنقولها لك واخا تكوني تفرجي في فونكون، الا بغيتي ديري شي حاجة مرحبا بك. لا شوف اختي، الا جاو ديري ال live مباشرة ودخلي معنا حنايا نبقاو معاك وحنا شوف سعد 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 سعد، راه الصبر اللي ونادي اخويا. السيدة راه اسبانيا تما، كاين اللي قايسه كاين اللي اديها صحاب تركيا، ولكن حنا نكونوا شهود عليها، حنا نكونوا شهود. كاين اللي قايسه كاين اللي اديها، واباريا في الصبر اللي عاد كاينين نشوفوا. كاين اللي قايسه اختي في مدريد. انا جيت تاني بالا انت راه مشى لك. اسمعني، راني عارف شنو حتى من بعد نقول لكم. السيدة اللي سمعت ليها ان المشكل اللي وقع ليها والضربه اللي تهجموا عليها دوك الالبان، وسمعت كلشي. انا كنت تصنت وعندي واحد l'appel ضروري باش نفهم اشنو كيجري في البريفيات، وباش نفهم اشنو غيوقع في واحد ال live. واش فهمتوني؟ OK دابا حنا دابا خونا كيعيط دير live دير live ديري ال live ديري ال live، باغي يطلع بواحد ال live، فهمتيني؟ انا خويا نيبالا ما كنتش باغي نطلع. كروبيطه انا نقول لك من هنا غنسبق الحدث، سمعوني مزيان. كروبيطه انت اكبر مسخه، اكبر مسخه. مزيان، سير تفضلي اختي. اختي حاولي انا نصيفط لك النمره، دخلي عندي ال privé نصيفط لك النمره، صيفط لي كلشي هذوك ديالك وهذوك صحاباتك تواصلوا معايا. n'est pas là. انت ما تواجه معاه قالت لك. خويا. ترى السيده راه بزاف، داكشي بزاف. هادي راه اكثر من الحاله ديال هشام، n'est pas là. oui. هادي راه ناس اللي في كرشه، n'est pas là. الوالد اه. n'est pas là، هادي راه مابقاش كتولد صاحبي بسبب البرا اللي ناس اللي في كرشه نزلت ليها لتحت صاحبي. حمزه. ننقذ لك من صوفيا طالوني العفيفة الشريفة، غنقذ لك من صوفيا طالوني العفيفة الشريفة، خانزة حاشاك، حثالة المجتمع جزاك ديال الله. بروكسل. اه كروفيطه. وكا كروفيطة، انا غنوريك وجهي وغنعاود ندير البابيط. ها انا عقلي على هاد الوجه. انتيا. عاودني شنو كاين اللي كاين اختي؟ انتيا خانزة بروكسل، انتيا اللي انا في بروكسل كنعرف كلشي. حاولي ديريها بالصوت، عرفت شنو، قربي لك على المايك. دابا خويا مزيان؟ اه، حطي لك التليفون، شوف، حطي لك التليفون في الطابله وهضري بخاطر اختي، خذي راحتك. دابا. اختي كلشي معاك، شوفي كلشي معاك. انتيا. معاك اختي. لالا كروفيطه، الخانزه ديال بروكسل، خانزه ديال الديسكوتيكات بروكسل كامل، منهم صحارى، منهم دوبيل VIP، منهم سيناريو، منهم كل شيء. انت الخانزه اللي كنتي تشدي البنات وتجيبي لهم السوريين، بنات بلادك. ناري. تجيبي ناري. لهم السوريين وتشدي عليهم فلوس، تشدي عليهم فلوس صحيحه. وانا واخا بينت وجهي واللي بغى يقذفني يقذفني، انا وحده من هذوك البنات قبل باش كنت صغيره وكنت تما في بروكسل. الا تتسمع بواحد الاخت دايره السوسو بروكسل. ايه، عرفت. عرفتها عرفتها. عرفتها. تدير les salons marocains. عرفتها عرفتها. OK، باش ما تقولش اخويا سهيل كنكذب ولا. اه عرفت. هذيك سوسو بروكسل او كروفيطا كانوا حاشاك تيديروا. مولات الصالون اللي عندها شعرها زهر. اي، اللي دابا هذيك. دايره ديال اللي كتمشي عندها صافي. OK. مرارا معلم. باش ما تقولش oui. اخويا تنكذب. انت عندك القابض. بوب بوب. انتيا انا لا كروفيطا اللي تتقولي انا درت، انتيا وديك الاخت كنتو، ديك الاخت سوسو ماشي بحال الكروفيطا. دير mute سهيل. ديك الاخت سوسو تدير الخير، تدير الخير واحد شويه واخا فيها ديك البليه. اما انت يا كروفيطا، انت على اساس دانيا. باش تلاقيتك انا في ماشي. الكباري وبالاماره في الكباري ديال السيناريو. شنو كتبتي يا دانيا في ال live ديالك؟ في السيناريو ديال الحاج، وعرفتيني انا بنت اسبانيا، والناس اللي تيعرفوا بلجيكا، الناس بلجيكا ملي تيشوفوا وحده باقا جديده وبنت اسبانيا وداكشي تيتخاطفوا، وبالخصوص الا كانت بنت باقا صغيره وداكشي. ومشيتي وتصاحبتي معايا وبديتي. انت راه سمعتيها كدوي يا دانيا وكتضحكي، راني شفتك شنو. وبديتي سير تفضل. تجيبيني لدارك، ومن موراها جبتي لي سوري مقيم في هولندا سميتو احمد، عنده شاورما الخريف في هولندا، وجبتيه وخديتي من عنده 500 يوروس، 500 اورو، لدرجه قلتي لي غادي نمشي تقصر معاك وانا ما في والو، وانت اللي ديتيني وصايبت شعري ولبست عندك في دارك. اوه. وياك وباقي عندي تصاوري معاك. مباشرة راني طالع. راه بزاف هادشي بزاف. مشيت انا وياك وقصرنا قصرنا في لياج بالاماره، في ديك الكابانويات اللي تتشدوا في لياج تقصروا فيهم انتيا والربعه ديالك، وديتيني وقصرنا وجلسنا، وعلى اساس معروضه انا l'anniversaire، وباقيين عندي كلشي بالدلائل، باقي عندي كلشي في الجيمايل. مشينا قصرنا، ومن موراها لقيت السيد منين شافني انا ما مدخلاش لبالي داكشي د الفساد، قال لي راه عطيها 500 اورو. نفكرك شكون اللي كان هرسك من يدك باش كنتي مهرسه من يدك؟ شكون اللي كان هرسك من يدك؟ ياك هرسوك السوريين منين جاو لعندك السوريين لدارك، وكنتي رحلتي من واحد الدار اللي كنتي تتمارسي فيها الفساد. السوريين. اللي طالعه وتتهضري وباقا لدابا تتهضري وتطلبي نمرتي من عند البنات صحاباتي اللي في بلجيكا. عطيوني نمرة الرباطيه. الرباطيه ما عندك ما تصوري منها. OK. الرباطيه حفظاتكم وعرفاتكم. حاجة اخرى. كمل اختي الرباطيه، كمل. كمل. خاص الناس تعرف انا راه compte ديال راجلها، فهمتيني، بلا ما يدخل شي واحد. خوتي عطيونا التكبيس، التكبيس، التكبيس وال partage، التكبيس، التكبيس. اخوتي بلاتي اختي ديري حبسيك شوية الله يحفظك، ارتاحي لك، حنا معاك.